مستخدمين هواوي سلسلة الميت 20 والبي 20 يمكن ما عاد يجيكم تحديثات أمنية، وأيضا تليجرام يمكن يتم إزالته من متجر تطبيقات أبل، وبالتأكيد آخر وتر ما بين هواوي وأنر انتهى. فخلينا نعرف جديد التقنية. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء بجلسة عطاء، جلسة فريدة من نوعها بتممها معاكم بإذن واحد أحد، بتكون أونلاين بإمكانكم التسجيل فيها. بتكلم عن شبكات التواصل الاجتماعي وكيف تقدروا تسووا فلوس فيها، وبإذن الله يمديكم تروحوا تسجلوا من خلال الرابط اللي موجود في وصف هذه الحلقة. ولا بد أذكركم أيضا ببرنامج رواد الألعاب وكيف تقدروا تكونوا جزء من تطوير الألعاب في المملكة العربية السعودية. أيضا بحط لكم رابط الفيديو الخاص اللي سويته عن هذا الموضوع في نفس وصف هذه الحلقة. المسألة أنكم تقدروا تسووا فلوس كثير من تطوير الألعاب، وهذا الشيء اللي تقدروا تحترفوه وتدرسوه من مبادرة رواد الألعاب. أروح الحين عالميا، وأكيد شفنا سامسونج وأجهزتهم الجديدة وأيضا مجموعة الإكسسوارات الجديدة اللي أطلقوها. فأولا نتكلم على الشاحن الثنائي اللي يمكن الشحن ما بين جهاز أساسي وأيضا أحد ساعات سامسونج. هنا نتكلم على قدرة شحن تكون 9 واط لاسلكية. إذا الجوال والساعة محطوطين سوا، لسه الموضوع قاعد أتأكد منه من خلال الموقع الرسمي وأيضا من خلال سامسونج. في نسخة ثانية موجودة بشاحن واحد لاسلكي، هذا الشاحن اللاسلكي أيضا يعطي قدرة 9 واط، يحتوي على لمبة، وكل الشواحن هذه اللاسلكية تدعم كثير أجهزة. لاحظوا بس الأجهزة اللي مكتوبة ورا العلبة كيف. برضو قطعة التاج والسمارت تاج قطعة جديدة من سامسونج أعلنت في مؤتمرهم الأخير. هذه القطعة تيجي بنسختين، هذه النسخة العادية من خلال البلوتوث وتسخير تقنية البلوتوث قليل استهلاك الطاقة. بإمكانكم العثور على أشياءكم المفقودة في نفس المجال حق البلوتوث. 120 متر بدون حواجز، ولو كان في حواجز تقل هذه المسافة. الشيء الرايق إنه سامسونج مع سمارت ثينجز فايند شيء جديد أطلقوه، بإمكانكم الاستعانة مع مجتمع جالكسي اللي حولكم للعثور على الأشياء المفقودة اللي عليها التاجات حقتكم، بدون ما يصير في مشاركة للمعلومات مع كل الأجهزة اللي ساند في العثور على أشياءكم الضائعة. أبسط الموضوع، هذه سمارت تاج حطيتها مع الكاميرا، رحت وصورت وعملت أموري طيبة، أخذت لي كاسة قهوة، نسيت الكاميرا في قهوة في كافي شوب، وبعدين رجعت البيت تذكرت إني نسيتها، بس وين بالضبط هي موجودة؟ أفتح التطبيق حق سمارت ثينجز فايند، من خلال بحثي عن الكاميرا اللي مربوطة فيها القطعة أقدر ألاقيها وأعرف وينها بالاستعانة بأجهزة جالكسي اللي بين القطعة اللي ضايعة وبيني. فأجهزة جالكسي والباندات والموجات وكثير من التفاصيل اللي لسه قاعد أبحث فيها حيمكنكم التطبيق من معرفة وين القطعة، تروحوا وتلاقوها. الأمر الإضافي في نسخة البلس من السمارت تاج إنه لا جيتوا مكان فيه الشيء اللي انتم ضايعينه ومستخدمين عليه قطعة البلس وليس العادية، تقدروا تشغلوا تطبيق العثور ويوري لكم بالكاميرا بتقنية الواقع المعززة وين الشيء اللي ضاع على الشاشة. فبالتالي تقول تحت هالمخدة في نفس الكاميرا، كذا يصير نفس القطعة هذه نستخدمها. واشوف انه سامسونج مع الاكسسوارات اعطوا حس اضافي جديد في هذا المؤتمر، لانه خارج عن المألوف. واتمنى كل الشركات تطلع تقنيات زي ذي، ولو وحدوا المنصة، يا الله تخيلوا عاد لو وحدوا منصة العثور من ابل، هواوي، سامسونج ومختلف الشركات، واي واحد عنده شيء، الجوالات اللي حوله بغض النظر عن مين انتج هالجوال تقدروا تلاقوا الشيء اللي ضاع بهالقطع. شيء رايق مرة، ولا وش رايكم؟ في أخبار رايقة وفي أخبار تعصب في الحلقة، فالله يعين يا رب العالمين. ولكن دائما اللايكات تهون علي الموضوع، فأموركم طيبة. واستمر مع سامسونج. وسامسونج واضح انهم بيتبعوا نفس النهج اللي سوته شركة ابل، وايضا اعلنت عنه شركة شاومي، بانهم بيبداوا يزيلوا الشاحن من علب اكثر الجوالات. والمتوقع جوالات الفئة المتوسطة والفئة العليا هي اول الفئات اللي بتبدا بحرمان مستخدمينها من الاجهزة الجديدة اللي اشتروها من الحصول على شاحن في العلبة. لازلت اشوف انه هذه الخطوة مستغربة، لانه ما في نظام، ما حطوا نظام يحوكم صناعة الشواحن، لا ابل ولا سامسونج. فبالتالي شركات الاكسسوارات بتلاقي الامر مغري بالنسبة لهم انهم ينتجوا اضعاف واضعاف الشواحن. وكذا وش سوينا للبيئة؟ من جهة قللنا اعداد معدودة مع كل جوال، من جهة ثانية حقين الاكسسوارات بيطلعوا موديلات عجيبة عشان يعوضوا نقص هالقطع بكميات مضاعفة. وين حماية البيئة؟ مو نحتاج يكون في تكامل لحماية البيئة يا جماعة؟
بما اني شوي عصبت لازم اذكر الخبر حق لي جي يونغ اللي هو الرئيس نفسه حق سامسونج، هذا اللي اخذ المكانه اللي موجوده في سامسونج، الحين بيواجه السجن، عندهم قضايا رشوه ما رشوه. يظل الشركه بتتمم استبدال الرئيس، كل اعمالها بتستمر زي ما هي، امورها ماشيه زي الحلاوه على ما يقولوا، وامورهم طيبه باذن واحد احد. لن يؤثر هذا الامر على المستخدمين. سامسونج ما تنتج فقط اجهزه ذكيه، سامسونج تنجز اشياء عجيبه فوق ما تتصور. ومدينه سامسونج لما زرتها كان الاسطول البحري اللي هم مسوينه شيء مو طبيعي، ما بالكم بالتقنيات الاخرى اللي هم مطوروها. فهي زي الشركات الاخرى مصنعه للتقنيات مو فقط للاجهزه. انتقل لهواوي. هواوي عاد سالفتها سالفه الحين. اول شيء يوم قلت لكم في مقدمه الحلقه انه التحديثات الامنيه سيتم ايقافها على بعض الاجهزه. نعم، الميت 20 وبعض اجهزه الميت 20 باستثناء الميت 20 اكس الميت 20 اكس 5G النسخه اللي في الصين، ونسخه ثانيه موجوده عالميه لايت، ما حيحصلوا على التحديثات الأمنية المستمرة الشهرية. بيكون في تحديثات ولكن التحديثات بتتأخر وما في جدولة لها أو حتى ترتيب رسمي لهذه التحديثات. نفس الموضوع ينطبق على البي 20 والسلسلة حقة البي 20 من الأجهزة. فكل الأجهزة اللي تم إصدارها بعام 2018 أو أغلبها اللي تم إصدارها عام 2018 من هواوي لن تحصل على التحديثات الشهرية الدورية الأمنية. ليش كذا تسوت هواوي؟ ما أدري، ولكن في أشياء إيجابية برضه سوتها هواوي. الواجهة الجديدة في الآب جاليري حقهم، وتم تحسين الواجهة وتحديثها في كثير من دول العالم. وبهالتحديثات نعرف أنهم قاعدين يشدوا حيلهم بشكل جدا قوي ويعطوا منظومة متكاملة. وفي فيديو جاي لكم قريب إن شاء الله عن 18N المنظومة والاستراتيجية حقت هواوي، كيف قاعدين يشتغلوا في صناعة التقنيات، وهذه إن شاء الله جات لكم على القناة قريب، فخليكم مشتركين وفعلوا التنبيهات. الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب عطى آخر حكم تنفيذي في آخر أيامه على مسألة القيود اللي موجودة على شركة هواوي، وبالتالي زود من منع بعض الشركات من التعامل والتجارة مع هواوي نفسها. إلى الحين الموضوع ما جد لنا كمستخدمين، ما زال الأمر كما هو. هذا أمر تابع للولايات المتحدة الأمريكية، نقدر نقول إضافات على ما كان موجود على أرض الواقع. فخلاص أصلا طاحت الفاس بالراس من أول، وعارفين وضعنا كيف مع التحديثات. ننتظر أنها إن شاء الله تضبط، وما ندري مع الرئاسة الجديدة وش الوضع بيكون. هل أنتم متفائلين أو لا ما أنتم متفائلون؟ أيهما صح؟ أنا قطعت آخر حبل وصال ما بينها وبين شركة هواوي بالاستقلالية الكاملة عن متجر هواوي. فصار لهم الحين أنر مول أنر. المول هذا أونلاين، متجرهم اللي أونلاين من خلاله تقدروا تحصلوا على أجهزتهم وآخر الإكسسوارات والأشياء اللي طلعوها. أنر تتذكروا أنه تم شراها من شركة ثانية، وهذه العملية المفروض أنها تخفف وتيرة القيود اللي موجودة على شركة أنر. نستنى الرجعة القوية لهم، خاصة نعرف كثير من الأجهزة والتقنيات اللي موجودة عندهم إلا ما تكون في شراكة ما بينهم بين الشركة الأم شركة هواوي. ويمكن تليجرام يتم إزالته من متجر تطبيقات أبل ومن ثم من متجر تطبيقات جوجل. ليش؟ لأنه في منظمة أمريكية تسمى The American Non-Profit Organization Coalition for a Safer Web قاعدة تطالب بإزالة نفس التطبيق من المتاجر، بالذات من متجر أبل، لأنهم ما قاعدين يتبعوا سياسة واضحة ضد العنف، ضد الرسائل اللي تكون فيها إزعاج، أيضا ضد كثير من الأمور اللي تعني بالأمن والأمان. ويمكن يكون هذه بداية حرب جديدة مع تطبيقات التواصل الاجتماعي اللي مهب من الولايات المتحدة الأمريكية. هي شيء غريب اللي قاعد يصير. شفنا أول شيء واتساب والشيء اللي صار معهم، وأيضا واتساب بحكم أنهم موجودين في الولايات المتحدة الأمريكية قاعدين يواجهوا كثير من الضغوطات لأنهم جزء من فيسبوك، وفيسبوك قاعدة تواجه هي وجوجل أنتي تراست ريجوليشنز، أو نقدر نقول بعض القوانين في عدم إعطاء الثقة، لأنهم هم محتكرين السوق بشكل كبير جدا. فنعرف أن التطبيقات قاعدة تواجه مشاكل، والإعلانات قاعدة تواجه مشاكل، وبالتأكيد شركات التقنية اللي قاعدة تصير عملاقة بشكل جدا كبير زي جوجل وفيسبوك وآبل وغيرها من الشركات الأمريكية، هالشركات صارت تحارب من نفس الدول اللي هي موجودة عليها للتقليل من حجمهم وانتشارهم، وشيء واضح بشكل جدا كبير آخر 3 سنوات. أتمنى هالنهج ما يستمر، وأتمنى بالفعل شركات التقنية تكون تيسر لنا أمورنا أكثر، تحاول تساندنا في أمورنا التقنية أكثر، لأنه من جد رب العالمين سبحانه وتعالى يسر لنا هالشركات ويسر لنا هالتقنيات اللي تحاول تساندنا. ليش ما بالفعل تكون مستمرة وموجودة؟ ليش قاعدين يحاولوا يقللوا من زخم التطور اللي قاعد يصير من شركات التقنية
التقنية حول العالم بعض الحكومات الأوروبية. ما أدري ليش قاعد يصير كذا. خلينا نختم خبر علوم رايق. وفيرجن قدروا لأول مرة يتمموا عملية إطلاق صاروخ لناسا مختلفة تماما. فالعملية اللي صارت هي أول عملية إطلاق لصاروخ مداري، وهو معلق في الهواء ومعبأ بالوقود، وأيضا وصل للفضاء بنجاح. يحمل مجموعة من الستلايتات اللي وصلت للمدارات حقتها وأمورها جدا تمام، ولكن النوع هذا من إطلاق الصواريخ لم يحدث بشكل ناجح تام. جوال الالترا مالي دخل. النوع هذا من الاطلاقات ما قد صار من شركه فيرجن، واول تعاون صار ما بينها وبين ناسا. شفنا شركه ناسا تتعاون مع كثير من الشركات، وهذا الامر قاعد يساند الوصول للفضاء والانتشار اكثر واكثر. وقبل ما يقول بعضكم الارض مسطحه، افتح على تطبيق الخرائط. بس كذا ما ادري. نهايه الحلقه. وكل حلقه سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. بامكانكم الحين تروحوا تشوفوا الفيديو اللي من خلاله وضحت لكم هل يسوى تسووا ترقية من ال S20 أو 20 بلس إلى ال S21 و 21 بلس أو لا. هذا الفيديو فصلته عن الألترا لأنه لقيت أنه نهج التطور في الألترا رايق وكبير لا تطور السلسلة. أما في نفس ال S20 وال S21 ألترا أو فهمت ايش قصدي، هذه الجهازين نفسهم ما كان فيهم ذاك التطور اللي يمكن يخلي النسخة الجديدة شيء مغري للترقية. فوضحت هذا الأمر في الفيديو. وأيضا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد. في أمان الكريم.